الحباية الزرقاء، الناس اللي داخلة العيد وناوية إن هي تاخد منشطات جنسية، ممكن جسمك يتعرض لمضاعفات قاتلة خلال دقايق. خطر صحي حقيقي. المنشطات الجنسية زي بعض الأدوية أو أي أعشاب مأكولة المصدر بتوسع الأوعية الدموية فجأة، وده بيضغط على القلب والكلى والكبد، وده بيعمل مخاطر كبيرة، الخفقان في القلب وزيادة نبضات القلب والأريزميا، ارتفاع أو انخفاض ضغط الدم المفاجئ، ارتفاع انزيمات الكبد مما يدل على تسمم كبدي، ارتفاع وظائف الكلى أو فشل الكلى والحاد خصوصا لو الشخص عنده مشاكل في الكلى مسبقة، صداع شديد ودوخة واحتمال فقدان الوعي. في الحالات الشديدة ممكن يحصل أزمة قلبية أو سكتة دماغية مفاجئة. لو ناوي تستخدم أي منشط لازم تستشير الطبيب المختص قبل أي تجربة. مراقبة الجسم فورا لأي أعراض من اللي أنا قلتها لك، ألم صدر أو خفقان أو ضعف عام أو دوخة، عدم مزج الأدوية دي مع أدوية الضغط والقلب والكحوليات. تعال أقول لك على بدائل آمنة وطبيعية: نوم كافي ومنتظم، غذاء متكامل غني بالبروتين والفيتامينات، نشاط بدني خفيف بعد الأكل لتحسين الدورة الدموية، تقليل التوتر والاسترخاء. المنشطات في العيد ممكن تديلك نتائج سريعة، لكن العواقب الطبية ممكن تدمر قلبك، كبدك، كليتك، وحتى حياتك. شارك الفيديو ده لو حد ناوي يجربها قبل فوات الأوان، وما تنساش تعمل شير واشتراك. عيد سعيد ودمتم سالمين.